السلام عليكم ورحمة الله، كيف صحتكم؟ إن شاء الله بخير. أنا ومحمد قبل كم يوم بنتمشى، قام لاحظ لي شنو؟ ده وده اللي ما عارفينه فيكم، في ناس كثير قبلنا في اليوتيوب جربوا يعملوا بالاندومي دي تحدي وبيقول انها حاره جدا ومن احلى انواع المكرونه اللي اكلوها، فقلنا احنا بما انه لاقتنا نجربها بالمره ونشوف هل بجد كلامه كده ولا لا، وبالمره نوريكم انتوا ناكد لكم الحاجه دي. فيلا نقول بسم الله. هي صح، حبيت نقول لمشاهدين محمد ترى الاندومي حلال زي ما قال لكم حلال، فلو في منكم حابين تجربوها خليكم عارفين انه في منها نسخه حلال. محمد ايش شعورك يا محمد انت بتسوي التحدي بصراحه؟ والله الله يستر، مع انه انا قبل كده عملت التحدي بتاع وايلد وينجز اللي كان في دبي ده، بس ده خايف منه والله صراحه يعني الفيديوهات اللي شفتها اللي عاملينها الناس في اليوتيوب ابدا ما بتطمن. الناس دي وشوشهم بقى شكلها غريب جدا، يعني احنا السودانيين معروفين انه بنحب الشطه وبناكل الاكل الحار. عندنا من انواع الشطه كده الحاره اسمها جبانيت دي شيء تلسع طوالي في نص المخ، عرفت كيف؟ شيء حار جدا. دي المفروض يعملوا لها تحدي برادي، هل دي حتكون زي شطتنا اقل منها ولا احلى منها؟ الليله حتعرفوا، وبما انه انا اوريدي جربت الشطه السودانيه هديكم مقارنه بها عشان تعرفوا الناس على مستوى العالم ليه بيجربوا دي دائما. طيب بسم الله نفتح الكيس اوكي نحطها. وبالمناسبه بالرغم من انه غير دي ثاني عندنا اثنين، لكن لا اقول له بس نعمل واحده عشان نجرب بها، الله اعلم البتاع ممكن يكون حار شديد وما نقدر نكمله. عرفتوا كيف؟ والله متحمس. انا متحمس وفي نفس الوقت خايف؟ نفس الشيء. نجيب المصفى يا عائلة محمد، ابغاكم تفجروا الفيديو ان شاء الله نزلناه لايكات، واذا فجرتوها لايكات حنسوي تحدي مع ناس ثانيين باذن الله. انا عارفكم ما قاعد تقصروا في الحاجه دي، بس زي ما قال لكم باذن الله لو الفيديو ده عجبكم، واحنا كيف بنعرف انه عجبكم؟ عن طريق اللايكات. لو شفنا اللايكات كثيره معناها عجبكم، ان شاء الله حنقوم نعمل لكم مره ثانيه. بسم الله. عشاء بالله يا جدعان. بالراحه. يلا فين الصوص؟ صوص ده الله يستر. الله يستر. Chris, you know what we're doing, yeah? I know what you're You doing. know what we're doing. Do you know this sauce? It's like a challenge. Over there. العب ابو شو الريحه يا محمد؟ والله ريحته ما بتطمن نهائي. شوف اللون يا محمد، اللون صراحه باربيكيو صوص. جدعان لونه اسود كيف؟ دحين بدل احمر، شوف دحين بدل احمر يصير. طب يا محمد ايش ادوات الانقاذ يعني؟ ادوات الانقاذ عندنا حليب وعندنا ايس كريم، فالمفروض الايس كريم والحليب لو الموضوع يستاء يحسرونا، عرفتوا كيف؟ في رساله لعائلتك قبل التحدي؟ الله يستر، دعواتكم معانا، الله يستر ما يكون البتاع ده بجد حار شديد، لانه انا الصراحه بكذب عليكم انا متحمس وحاسس انه الناس دي عموما قاعد يأفوروا الموضوع ده، عرفتوا كيف؟ انه قاعدين يدوه اكثر من حقه، فهمتوني؟ بس الله يستر ما اقوم اتفاجئ انا والقى انه كلامهم بجد صح. كمان تراي. If it's hot, I don't want it, man. I don't wanna. If it's too hot, I don't want it. Try it. I don't wanna spoil my night. عن الملعقه بلون احمر كيف؟ شوفوا زي اللي كان مصلصل. الله خايف. والله اني خايف. بس قاعد احاول اقسمه بالتساوي بالضبط. عينه كريس هنا ده زميلي في الشقه، عينه له مراقبنا واحنا بنعمل في التحدي. بالمناسبه محمد كثرت ما مقلي حتى السكرين فتحه من فوق. خلينا نصب الحليب كمان. والله تاخذ عليك اللبن كمان. هذا يسموه صدى لبن صح؟ الحليب يسموه لبن. اللبن هاي لا هذيك زود يا حبيبي زود. زود يا ماما زود. لا اله الا الله. Hey Chris, if anything happened to us, please upload this on YouTube, okay? Oh, okay. I'm not gonna save you. I'm just gonna take the camera. مالدي صح. شايفين الان ده شكله كده، عينه لونه احمر كيف؟ لونه زي لون الكوريه واحد. الله يستر. جاهز؟ لا والله برتعش، والله قاعد ارتعش للدرجه دي؟ لا يلا فين المنديل؟ قول بسم الله. منديل هندي قاعده جنبك كلها ما تخاف، هندي قاعده جنبك. يلا حاول تشيل اكبر لقمه. يلا بسم الله. 1 2 جاهز؟ لا والله اللي خايف. 3 جو. بسم الله. Slowly. اقسم. شفتوا الشطه بتاعت القبانيت؟ شفتوا شطه القبانيت حقتنا في السودان؟ اقسم بالله العظيم دي احلى منها بمرتين. اقسم بالله احلى منها بمرتين او 3 على الاقل. والله انا ما كنت متوقع كده.
الجماعه ده بيأفوروا الموضوع، لكن ابدا اقسم بالله البتاع دي حر لما بينام. اقسم بالله ماشي احسه خط كده، مع انه دي اول لقمه، لكن والله العظيم البتاعه دي من اول لسانك لحد اخر الحلقوم، شفتوا كيف؟ لحد المعده من جوا بتحسها الان مسخن. بس بعد شويه صب في تلج جيب والله ما امزح. بس بعد شويه عرفتوا كيف؟ تحس انه انت متحكم بالحراره دي، او انا الحاسه كده. لا بدها فين اكثر مكان؟ هنا بدها فين اكثر حراره. انا بما انه اوريدي متعود على الشطه السودانيه، قلت لك القبانيت دي احلى من القبانيت ما كذب، لكن عرفت انه بقدر اسيطر عليها، يعني بعد ما شربت لي حبه لبن قدرت اسيطر. شوف المره دي عشان ازيد التحدي انا مليت الشوكه بتاعتي كيف. 1 2 خش يا معلم، خش يا معلم. شوفوا المنديل. هيا هسه بدأت تلسع يا دوب. ما نحس بطعم، ما نحس بالشوكولاته والله ما نحس. برضه ما فارق. الايس كريم والله بينفع اكثر من اللبن، وانا باكل في الايس كريم بعمل عشان الشطه حرقاني، بالرغم انه لما اعمل خشمي بيبرد اكثر لانه فيه ايس كريم، لكن بعمل كده عشان ابرد الشطه. الموضوع جاي خشمي نفسه ما فاهم الحاصل شنو، اقسم بالله زي كانه حاصله فيه مع كركره. انا تقريبا شايفين قربت اخلص، لكن عاد انت باقي لك كتير. كيف عايز تاكل ثاني؟ لقمه. اوكي دي حاول خليها اكبر واحده. والله يا جماعه اقسم بالله الاكل حقنا والله مو يعني مرار. دحين اقول لك شوف المخده في الحمام كان يلا نجهز اللقمه. ما تستطعم طوالي ابلع. طيب لحد هنا وصلنا لاخر الفيديو، يا ريت لو عجبكم الفيديو ده ما تعملوا ملاكات زي ما قرأت يا جماعه، لا تنسوا وشير لاصحابكم زي كده، وكلمونا اذا مشوا التحدي ده ثاني مع ناس ثانيين. زي ما قال لكم ما تنسوا تعملوا لايك وتكونوا مشتركين في القناه اهم حاجه. وانا عارف انه الليله كان فيديو مختلف ما الفلوجات المتعودين عليها، لكن قلنا نجرب شويه نعمل التحدي ده. لو عجبكم ما تنسوا تكتبوا لي ارائكم كلكم تحت. لحد هنا كان معاكم موحي البدوي. يديكم العافيه.